السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. وصفة اليوم من وصفات الجدات، سي دي زاستوس دو غرومير اللي كانوا يداونا بهم من كنا صغار. من بينهم هذا الدواء تاع الكحة او السعلة اللي راهو تري افيكاس وفعال. وقبل ما نشرح لكم الوصفة راح نخليكم تقراو هذه البطاقات اللي فيها فوائد اللفت في القضاء على الكحة او السعال. نروحوا لوصفتنا. نختاروا هنا حبه تاع اللفت اللي تكون مدوره، ماشي اللفت هذاك الطويل. بعد ما غسلتها مليح وخليتها تنشف، اول حاجه نحي لها هذاك لو شابو اللي يجي من الفوق كما راكم تلاحظوا. ونجيب هنا موس يكون حاد، ونحاول نفرغ الحبه تاع اللفت هكذا في الجوانب، ونزيد نفرغها في الوسط بلا ما نلحق للقاعده وبلا ما نثقبوا الحبه تاع اللفت. واللفت هذا اللي نحيناه ديروه في البلاستيك الغذائي ولا اون بواط، خلوه في الثلاجه. كي تحبوا طيبوا الطعام تقدروا ترحوه مع البصل، راح يعطيكم بنه بزاف شابه للمرقه تاع الطعام. ولا تاني ديروه في لي سوب ولا شوربه ولا حريره. بعد ما فرغت الحبه تاع اللفت نحي لها شويه من القاعده باش توقف لي في الفنجان. نجيبوا فنجان ولا كاس نحطوا فيه هذيك الحبه كما راكم تشوفوا، ومن بعد نعمروها بالسكر غلاس او السكر الناعم، تقريبا واحد الزوج حتى 3 ملاعق كبار تاع السكر الناعم. انا هنا خدمت غير بالملعقه الصغيره. من بعد نحطوا هذاك الفنجان في الثلاجة مدة ليلة كاملة، نخلوه يبات. راح هذاك اللفت يطلق كامل الماء تاعو اللي موجود فيه والفيتامينات اللي فيه، وراح هذاك السكر يدوب ونتحصلوا على ان سيرو كما راكم تشوفوا. وبعدها نجيب هنا ندير عصرات تاع الليمون، تقريبا ملعقه كبيره تاع عصير الليمون. نعاود نخلط هذاك سكر غلاس اللي داخل او لو سيرو اللي تحصلنا عليه، ونشربه 3 مرات في اليوم مده 3 ايام. الا شفتوا هذاك لو سيرو كمل عاودوا عمروا سكر غلاس وعاودوا ديروا في الثلاجه خلوه يبات ليله كامله، وعاودوا اشربوا من هذا لو سيرو وراح النتيجه تكون فعاله باذن الله. هذه هي وصفتنا تاع اليوم، نتمنى تجربوها ونقول لكم بالشفاء عليكم. الى اللقاء.